مادة شبكات الحاسبات. المحاضرة قدامكم، أنتم عندكم المحاضرة نزلت لكم بالصف، يعني ك PDF، واللي هي هذه كلكم تشوفوها ماما؟ نعم دكتور. نعم دكتور. نعم دكتور. تمام. عفوا دكتور، أنا ما قاعدة أشوف المحاضرة. منو هذه؟ حنان؟ منو؟ زينب، ست زينب. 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 اي زينب، روحي على الاشخاص عندك بال Meet. رحت. روحي على الاشخاص، راح تشوفين اكو اسمين، هو ال computer system department. نعم دكتورة. اي، روحي على الثاني اللي مكتوب جوا عرضك التقديمي. ما قاعد يصير، سويته انا قبل. اي، يعني هسه هاي ما تشوفيها الملزمه؟ نعم دكتورة، ما قاعد اشوفها. زين، تقدرين تفتحيها من الصف؟ نعم ست، اقدر افتحها من الصف. يلا افتحيها من الصف وتابعي ويانا والأحد حتى أشوف شنو المشكلة. زين، بس زينب ما تقدر تشوف والباقين؟ لا دكتور، نشوف قاعد. كلكم واضحة قدامكم؟ نعم. عفوا دكتورة. نعم عفوا. عندي أنا فقط مشكلة واحدة، ما أعرف السبب من عندي أو الخلل من عندكم. أنا نعم. كيف ما يطلع عندي أبد، رغم إنه البرنامج Google Meet محدث. مال رفع الإيد؟ نعم دكتورة. يجوز بالإعدادات مالتك فرات، مو مشكلة، هاي همين نشوفها. وأنت إذا عندك سؤال عادي رأسا افتحي المايك واسألي. okay دكتور، شكرا. okay، أي طالب يصير عنده سؤال يعني بالوقت اللي أنا دا أشرح به المحاضرة عادي افتحوا المايك واسألوا، تمام؟ يلا هسه هذه أول محاضرة أنا راح أشرح لكم إياها هالشكل هذا على ال PDF، يعني ما سويتها أنا PowerPoint لسبب إنه أنا يعني أريدكم تشوفوها بشكلها اللي موجود بال PDF وتعرفون شلون تقروها، واضح؟ احنا مثل ما قلنا مادة شبكات الحاسبات هي راح تكون باللغة الإنجليزية. فأول شيء احنا راح نحتاج نعرف شنو هي الشبكات. بس احنا قبل لا نجي نشرح بهذه المادة النظرية، أريد أراويكم أو أشارك وياكم هذا الفيديو. okay، وهذا الفيديو أنا راح أنزل لكم إياه أيضا عندكم بالصف. هذا الفيديو يعني راح يلخص بالضبط شنو هي المكونات والأشياء اللي إحنا راح نشتغل بيها في درس الشبكات. كل شيء هو راح يتكلم عنه، أو كل جهاز، كل طريقة راح يتكلم عليها هو، إحنا راح ناخذها مستقبلا بالتفصيل. واضح؟ تشوفون الفيديو؟ نعم دكتورة. نعم دكتورة. okay، والصوت؟ People use when they're talking about connecting واضح؟ okay. واضح دكتورة. واضح. Computers together so they can share data with each other and all connect to the internet at the same time. Let's take a closer look at the key components that make up a simple, easy to set up network. Think of a network as something similar to your body's central nervous system. At the top of the network is a brain that handles all the traffic coming through. This is called a router. The brain is connected to a spine that sends signals throughout your network. This device is called a switch, and it distributes signals to all of your computers and devices via network cables. Now let's check out each of the components of a wired network in more detail. We'll start with the router. A router has a smart little computer inside that identifies all of the computers and devices on your network and assigns a unique number to each one. Techie people call this an IP address. A router also connects to the internet outside your home via a modem that can be provided by your DSL or cable internet provider. A router is always at work, Managing the tons and tons of information your computers and devices send and receive, and controlling which computers and devices get what information and when. So, how does a router actually send information from the internet to your computers and devices? And how does it enable your computers to share information with each other? The answer lies with that device we mentioned earlier, a switch. A switch sends traffic through your network to the places it needs to go. Every Netgear home router has a switch with four ports built right into it. You can also get wireless routers from Netgear that use radio signals to do the same thing as a switch, but these still have those four ports built into them, so you can use wires with them too. When you're buying a router for use in a wired network, pay attention to the speed of the built-in switch. The fastest switches are called gigabit, and they're perfect for applications like streaming video in your home. Meanwhile, routers with switches called fast Ethernet are great for essential tasks like web surfing, email, and online gaming. Now, say you have more than four items you'd like to plug into a router. You need more ports. The solution is easy. You'll need an additional switch, which again is that thing that's already built into your router. In this case, though, you just need the switch portion and not another router, because your network doesn't need two brains after all. Netgear has switches with as few as 5 ports, as well as some that feature 24 ports or more. Once again, if you need the fastest speeds, go for a gigabit switch. Your Smarty Pants Netgear router will recognize these new connections and start sending data to them right away. Here's one more thing to keep in mind. Some people often confuse a switch with a related device called a hub, which is obsolete. You just need to know that hubs were replaced by switches because switches do the same thing, but with a lot more speed and smarts. A router, a switch, and network cables all come together to create a fast and reliable wired network that works a lot like your body's nervous system. Fortunately, you don't have to be super brainy to understand how it all works. Okay. بقى ببالكم شنو هي الأجزاء اللي يتكلم عنها، أو يقدر أحد هسه يلخص لنا شنو الأشياء اللي هو قالها أو شلون تشتغل الشبكة؟ نعم دكتورة. نعم. راح أتكلم عنها. يلا إسراء. قال مثلا إنه شبكات الحاسوب راح تتكون من أجهزة حواسيب كبيرة، وراح تتكون من كيبل اللي يربط الحواسيب الموجودة، والشبكة تتكون من حواسيب قلنا وطابعات. نعم. وترتبط كل الحواسيب من خلال الكابلات الموجودة. نعم. عبر الشبكة اللي هذا اللي الجهاز اللي ينطاه أعتقد هذا اللي يوصل للحاسوب والشبكة، يعني من عنده من خلاله. Okay، عاشيش. زين، اكو واحد هاي السؤال مو اسراء، احسنتي ممتاز. سؤال ثاني، اكو وحده من الصور كان بيها عقلين، شنو قصده بهذه؟ يلا يا زهراء كاظم. دكتورة يعني ما نحتاج الى راوترين للربط. احسنتي، احنا ما راح نحتاج راوترين للربط. زين، هو ليش يحتاج راوترين؟ ليش يحتاج شغلات اثنين؟ شو وقت هو احتاجهن؟ من كثر عدد الحواسيب. احسنتي. انا ترى ما دا اشوف اياديكم المرفوعه، فانتم عادي افتحوا المايك واحكوا. بالضبط، من كثرة عدد الاجهزة اللي هو يحتاج يربطها ويا الراوتر احتاج جهاز ثاني. احسنتي يا زهراء. يلا هسه السؤال مو زهراء لغيرها. شنو كان اسم الجهاز اللي يستخدمه حتى يحصل على أماكن أكثر، يعني على بورتات أكثر؟ شنو كان اسم الجهاز؟ غير زهراء كاظم. شنو كان اسمه؟ والله عيد السؤال. زين عابدين، هو مو احنا قلنا هسه احنا من سالنا قلنا شنو صورة العقلين؟ زهراء قالت انه هو راوترين، وقال اني ما احتاج راوترين، okay؟ انا راح احتاج جهاز ثاني. هذا الجهاز الثاني شنو سميناه؟ شنو سماه؟ يبدي بحرف ال S. تجاوب. يلا فرات. switch. احسنت يا بطله، switch، احسنت يا بطله بالضبط. فهو شنو قال؟ قال انا ما احتاج راوترات اثنين، انا راح احتاج switch، وهذا ال switch هو اللي راح اربطه، يعني اربط port واحد فقط ويا الراوتر واوزع به الباقي البيت، تمام؟ وبنفس الوقت قال انه انتم حتى لو تاخذون router wireless وراح يبقى موجود به هذه ال ports اللي احنا ممكن انه نربط الجهاز الحاسوب مالتنا مباشرة ويا الراوتر. طيب ممتاز جدا. فاذا ال computer network او شبكة الحاسوب هي شنو؟ تتالف او تتكون من مجموعة من الاجهزة، الحاسبات، طابعات، واشياء اخرى، other equipment. ال other equipment مثل ايش قلنا؟ مثل ال router، ال switch، okay؟ هذه كلها مربوطة سوا حتى شنو؟ حتى تتواصل فيما بينها المن لمشاركة ال resources، okay؟ مجموعة من الحاسبات، الطابعات، والأجهزة الأخرى اللي تكون مربوطة مع بعضها وتتواصل حتى تشارك المصادر. شنو معناها تتشارك المصادر؟ شنو نقصد بيها؟ شنو share resources؟ شنو برأيكم؟ ها، شنو مشاركة المصادر؟ أصيح بالأسماء. زينب طارق. زينب. دكتور، أنا دكتور، هسه يلا اجاني النت، ما شفت، حتى ما لحقت شفت الموضوع. okay تمام. بعد شوفي، هسه احنا عندنا حاسبة، عفوا، عندنا شبكة، okay؟ هاي هي الشبكة. هاي الشبكة بها مجموعة من الأجهزة اللي هي حاسبات، طابعات، وأجهزة أخرى، okay؟ وقلنا هاي الأجهزة كلها ترتبط سوا، ها، حتى تتواصل مع بعضها وحتى تشارك المصادر، share resources. انت برأيك هسه من هاي الشبكة كلها شنو معنات مشاركة مصادر؟ يعني مشاركة معلومات. أحسنتي أحسنتي، مشاركة معلومات. يعني مثلا الحاسبة اللي أنت موجودة عندك تريدين تدزين من عندها فايلات إلى حاسبة ثانية موجودة عندكم بالبيت، okay؟ أحسنتي، مشاركة معلومات. طيب، شنو ممكن شيء ثاني؟ سجا. شكرا زينب، أحسنتي. سجا. نعم دكتور. يعني شنو ممكن يكون مشاركة شيء ثاني هسه موجود حتى قدامنا هنا بهاي الصورة؟ شنو ممكن شيء ثاني أشاركه؟ زين، خليني أسألك، إذا أنت عندك حاسبة، okay، وأنت موجودة غرفتك بالطابق الثاني من البيت، زين؟ نعم دكتور. وعندكم طابعة موجودة بالطابق الأول من البيت. حتى تريد من تجين تريدين تطبعين ورقة، شو تسوين؟ انت اذا عندك حاسبه واكو طابعه جوا، شو تسوي؟ اذا تريدين اطبع المعلومات يعني عليها؟ اي، يعني تريدين تسحبيها كورقه. ايه. اي، انت شو تسوين؟ انت فوق شو تسوين؟ اربط بينها وبين الحاسب الفوق. okay تمام، انت حاسبتك هي فوق وهي الطابعه جوا، تريدين تربطيها، فانت ايش راح تسوين؟ راح تنزلين الدرج وتروحين يم الطابعه وتربطين طابعتك وتطبعين، صح؟ نعم. زين، هاي الطريقة متعبة لو ما متعبة؟ اي طبعا. ولازم الحاسبات كلهن اللي موجودة بالبيت كلهن لازم يتعرفن على هاي الطابعه، صح؟ ايه. ولازم كل واحد جاي شايل حاسبته وجاي يم الطابعه دا يطبع. عن طريق جهاز نربطهن؟ اللي هو؟ والله ما أعرف دكتور. اللي هو الشبكة مالتنا هاي نفسها. هاي الشبكة مالتنا احنا إذا ربطناهم، okay؟ هذه كلهم احنا، خصوصا اكو طابعات حديثه ممكن نربطها مباشرة ويا الراوتر، ممكن نربطها wireless، okay؟ فالطابعه ممكن انه احنا نعرفها على الشبكه، او الطابعه نفسها نربطها ويا حاسبه ونعرفها ك share printer، وهذا راح ناخذه احنا بالعملي. فنعرفها كطابعه مشتركة والبيت كله يطبع بيها، ما يحتاج اللي موجودين بالطابق الثاني وبالطابق الثالث ما يحتاجون ينزلون الى الطابق الارضي حتى يطبعون، okay؟ يعني دكتورة عن طريق الراوتر؟ عن طريق الراوتر، نعم، عن طريق الراوتر. نعم دكتور. احسنتي، شكرا جزيلا. فبهاي الطريقة احنا نسوي مشاركة الى المصادر. شكو اكو اجهزة موجودة عندنا احنا نقدر نستفاد من عندها. هاجر، رفعتي ايدك، عندك سؤال؟ هاجر. نعم دكتورة، بس إضافة. إيه أحسن، نعم تفضلي حبيبتي. أقدر أربط جهاز الكمبيوتر من خلال الكيبلات وخطوط الهواتف والموجات الراديوية والأقمار الصناعية، يعني أقدر أربطه بهواي أشياء. نعم، أحسنتي أحسنتي. زين هاجر، أنت تقولي لي إنه إحنا نقدر نربطه ويا أجهزة الهاتف، أحسنتي وهذا كله صحيح. زين، إحنا هسه بدنا نستخدم هاي الفقرة إنه إحنا بدنا نربط ويا أجهزة الهاتف؟ بالنسبة لي أنا جاي أستخدمها، يعني جاي أرسل okay حلو. أنا طبعا جاي أربط جهازي بالحاسبة وأسحب من عنده المحاضرات اللي جاي تنزل بال class. نعم أحسنتي أحسنتي. يعني توقعت راح تفهموها بهذا الشكل. شوفوا، هذا القصد انه احنا بدنا نربط الحاسبات باجهزه يعني بوايرات الهاتف. هذا مو قصد التليفوناتنا الحديثة. قبل انتم ما ملحقين عليها. قبل حتى تحصل انتم على الانترنت لازم شو تسوي؟ عندك التليفون الارضي، okay؟ هذا التليفون الارضي تربطه بجهاز، هذا الجهاز اسمه مودم، okay؟ التليفون، خط التليفون اربطه بالمودم، والمودم اربطه بالحاسبه، وهذا راح يراوي لكم اياه ان شاء الله استاذ علي بالمحاضره العملي. انت حتى تربط، حتى تحصل على الانترنت لازم انت ايش تسوي؟ تربط على التليفون، يعني التليفون اللي خابرك يلقاه مشغول التليفون الارضي، فهذا هو قصدهم. وطبعا اكيد كانت قبل جدا بطيئه السرعة، ما بيها التحميل اللي احنا هسه نشوفه، فهذا كلش يختلف عن الهواتف اللي موجودة عندنا. زين، هسه نجي على اكو هواتف، وخصوصا مثلا هسه بالدول الاخرى الهاتف مالتهم، يعني التليفون الارضي هو cable fiber، okay؟ يعني كيبلات، يعني التليفون مالتهم على ال fiber، واللي هو احنا هسه اكو قسم دا يشتغلون عندنا بدول بالعراق. فشي يصير الربط مالت المودم مالتهم على التليفون، واضح؟ يعني ربط الراوتر، بس مو نفس الطريقة القديمة اللي هو دا يقصد بها بالمحاضرة بأجهزة الهاتف، تمام؟ فهذه هي ال telephone lines، هذه ال lines، هذا قصده شنو؟ قصده الأشياء القديمة اللي احنا كنا نستخدمها. فممكن ال radio waves، ممكن ال satellite اللي احنا هسه نستخدمه، اللي كلنا احنا هسه رابطين، إلى آخره. فهاي الشكل هذا هو شبكة، يعني شبكة مربوطة يعني بالبيت، it's a home computer network، يعني شبكة منزلية. فشبكة المنزلية عندنا احنا راوتر، عندنا أجهزة كمبيوتر، قسم مربوطة بشكل wire والقسم الآخر مربوطة بشكل wireless، okay؟ فاللي أنا أحتاجه من عندكم بهاي الصفحة هو تعريف ال computer networks والرسم بشكل مخطط. شنو معنات شكل مخطط؟ يعني ممكن أنتم ترسموه يعني ممكن شنو نسوي احنا؟ ممكن اخليه هالشكل، اخططه، اقول هذا هو. كمبيوتر، وهذا كمبيوتر آخر، وهذا يكون wireless هالشكل أرسمه. okay، هذا يكون wireless. عندي هنا طابعة، واكتب هاي هنا printer، هنا اكتب كمبيوتر، هنا اكتب wireless computer، واخلي لي هنا hub، عفوا، اسميه راوتر. هذا يكون الراوتر، واربطهم بهذا الشكل. okay، مجرد مخطط اني احتاجه من عندكم. وطبعا اني اذا عندي عفوا، هذا هنا لازم ماكو wire. اني اذا عندي wire، اذا عندي اشياء wireless، لازم اخلي الراوتر مالتي wireless. okay، فممكن هذا يكون شنو؟ ممكن يكون بشكل مخطط. هنا عندنا سؤال على شنو هي شبكة الكمبيوتر؟ لا ست، واضح. واضح، تمام. زين، عندنا هسه مصطلحات. عندي في شيء اسمه intranet، وعندي انترنت، وعندي extranet. okay، عندي extranet. خلينا نعوف ال extranet ونجي على هذني الاثنين اللي هن متشابهات، intranet و انترنت. احد يعرف منو من عندهن شنو هاي؟ واحدة من عندهن، احد يقدر يقول لي شنو هي؟ يلا يا علي. نعم ست، وياك موجود. اي. يعني المعنى لو شنو؟ اي وحده من عندهن اللي انت تعرفها. زدت الانترنت موجود؟ اي، okay، تمام. شنو هي الانترنت؟ ست، يعني تعريف مال الانترنت؟ اي، يعني شنو هي؟ هو شنو الانترنت؟ ست، الانترنت شبكة او من الشبكات تستخدم التواصل. نعم. واللي هي احنا نستخدمها، صح؟ احنا هسه نستخدم الانترنت حتى نتواصل وحتى ناخذ محاضراتنا، صح؟ نعم. مجموعة من بالضبط، مجموعة من المواقع وشركات ومؤسسات ومتخصصة مع بعض. okay، أحسنت علي، شكرا جزيلا. شكرا جزيلا. أحد يتذكر من المحاضرة أنا حكيت هاي الموضوع؟ هاجر، رفعتي إيدك، تتذكرين؟ أنا حكيت الفرق بيناتهم. يلا يا هاجر. ها، دكتورة، جاي يقول الإنترنت هو مجموعة أو شبكة خاصة موجودة داخل مؤسسة. لا، راح مو داخل مؤسسة، هي من اسمها هي World Wide Web، هي شبكة العنكبوت عالمية. الإنترنت مو مؤسسة ولا محصورة بمؤسسة واحدة. هي انتو هسه مثلا احنا هسه اذا نروح نكتب، نريد ندور على فد شيء معين، ها؟ انا اذا اروح على جوجل، هاي هي شركة. اروح على شو تعرفون انتو؟ من تعرفون؟ منال العالم طبخ، شركة هاي وحدها. okay، هاي مكان وحده. اروح على جامعة التقنية الجنوبية، هذه وحدها، مؤسسة وحدها. اروح على ابل، هذه ايضا مؤسسة. فهي مجموعة من الشركات والمؤسسات، وهم كل واحد عنده موقع، وهذا كلهم مرتبطين بشبكة واحدة اللي هي شبكة الانترنت. okay، اللي اريده من عندكم كواجب يسلم للمحاضرة الجاية، بس رجاء يكون بكتابتكم انتو، بصياغكم انتو. ما اريد copy paste، ما اريد تجون تنسخوها وتخلوا لي اياها بالورقة، حتى لو كانت 5 4 كلمات، بس لازم تكون بكلماتكم انتو. اريد تشوفون تاريخ الانترنت شلون صار وشنو كان يستخدم، تاريخ الانترنت شو وقت، وبالبداية شلون بدأ وإلمن كان يستخدم. واضح؟ هذا يكون واجب على المحاضرة القادمة. نعم ست، واضح. نعم دكتورة، واضح. ست، نكتب عنه معلومات؟ واضح دكتور. يعني يمتى تأسس؟ اي، معلومات. اي، حتى لو بالعربي. مراحل التطور هم نكتبين لو؟ لا، ما يعني يا كيفك، يلا كيفك انت، شو تريد تكتب اكتب، كيف. بس اني اهم شيء عندي انه تشوفون التاريخ مالته وشلون بدأ. نعم. okay دكتورة. okay تمام. طيب تمام زين. فاذا نجي على الشيء اللي احنا كليتنا نعرفه، اللي هو الانترنت، او اللي هم يطلقون عليه اسم the net، اللي هي شنو؟ هذا التعريف مالته، هي a world wide system of computer networks. okay، يعني شبكة عالمية من شنو؟ من مجموعة من شبكات الحاسوب. يعني أنا عندي هاي هنا شبكة، وعندي هذه هنا شبكة، وعندي هذه هنا شبكة، وهذول كلهم مرتبطين سواء عبر الإنترنت. okay، فهي شنو؟ هي ال network of networks، يعني هي شبكة شبكات اللي بداخل هالمستخدمين عندهم شنو؟ عندهم permission، عندهم يعني سامحين لهم انه ياخذون المعلومات من عندها. يعني شنو هذه قصدها؟ مثلا لو نفرض احنا هسه الصف مالتنا، okay، الصف مالتنا من يقدر يدخل؟ فقط طلاب قسم أنظمة الحاسوب بالمعهد التقني للعمارة الصف الثاني. okay، غيركم ما عنده permission، غيركم ما عنده سماحية الدخول لهذا الصف. فنفس الشيء بالنسبة لهذه الشركات. يعني مثلا مرات تشوفون اكو مواقع انتم ما تقدرون تدخلون بيها، يحتاج من عندكم username و password، لازم ان تكونوا مسجلين بيها يلا تقدرون انه تدخلون. okay، ففقط الاشخاص اللي هم عندهم ال permission يقدرون ياخذون ال information، يقدرون ياخذون المعلومات. هاي الانترنت. okay، شبكة من مجموعة شبكات، والاشخاص المخولين هم اللي ياخذون المعلومات من عندها. عفوا. طيب نجي على ال intranet. okay، نجي على ال intranet. اول شيء خلي اعرف اني الهدف الاساسي مالتها. الغرض الرئيسي من ال intranet هو share ال company information وال computing resources مع الموظفين مالتها. okay، الهدف الاساسي مشاركة المعلومات شركة معينة، okay، والمصادر اللي موجودة بين الموظفين. فاذا هذه معناته شنو؟ ال intranet خاصة بمنو؟ خاصة بشركه معينة. It's a private network. okay، هي شبكة خاصة. يعني مثلا احنا عندنا بالقسم، okay، بالقسم احنا رابطين الغرفة المقرر، okay، موجود بها طابعه والمختبر، ونقدر احنا من مثلا من المختبر نقدر نطبع ورقة وندزها الى غرفة المقرر، تمام؟ او مثلا عندنا جهاز استنساخ او سكانر، فنريد احنا نشاركه ويا باقي الموظفين اللي موجودين بالقسم، تمام؟ أنا هنا ما أحتاج عندي إنترنت، أنا فقط عندي intranet، عندي راوتر ورابطتهم بشبكة. أقرب لكم إياها أكثر. كم واحد بيكم ويا أستاذ علي نزل البرامج الخاصة بيكم؟ زهراء وهاجر. okay هاجر، قولي لنا انت شلون نزلتي البرامج ويا استاذ علي؟ ايش سويتي؟ دخلتي على صفحة صح؟ على server. نعم دكتور، دخلنا على الصفحة وحملنا البرامج اللي نريدها، ومرات يعني مرة دخلنا على حاسبة، من خلال حاسبة ربطنا حاسبة بحاسبة ونزلنا البرنامج من عندها. بالضبط. فانتم هاي شلون سويتوها؟ ربطتوا على الراوتر اللي موجود بالمختبر، ما احتاجيتوا انترنت. نعم دكتورة. عندكم نعم. شبكة داخلية، okay، خاصة فقط بالمختبر، ما تحتاجون بها انترنت. فهي هذه ال intranet. ال intranet هي شبكة خاصه، private network، خاصة بشركه معينه، okay، اللي هي وين موجوده؟ تكون within an enterprise، وهي مؤسسه، يعني كانت شركة او ان كانت مثلا جامعه او معهد الى اخره. ف private network الهدف الاساسي من عندها هو مشاركة المعلومات والمصادر مع الموظفين. okay، واضح الفرق بين ال intranet وبين الانترنت؟ نعم دكتورة. نعم دكتورة. نعم دكتور. نعم دكتور، واضح. ممتاز. ال intranet انا مو شرط احتاج بيها انترنت، ما احتاج بيها انترنت. طيب، ال extranet شنو هي؟ شوفوا، ال extranet is an intranet. ال extranet هي شنو؟ هي intranet، okay، جزء من ال intranet، بس هنا ال intranet هي شنو؟ ضمن مؤسسة، okay، ضمن مؤسسة واحدة او ضمن المختبر، ضمن القسم. ال extranet لا، شوية اكبر، wider in range، okay، than one organization. يعني مثلا لو كنا احنا هاي قسمنا، okay، ومقابلنا احنا قسم ال electronic، صح؟ صحيح؟ نعم دكتور. نعم دكتورة. نعم دكتورة. okay، ممتاز. قسم قدام قسم ال electronic من جهة الكهرباء، اذا طلعنا من الباب مالت الكهرباء، وهذا هو ال electronic. هسه اذا ربطت اني قسمي ويا قسم ال electronic بشبكه، احنا شنو صرنا؟ صرنا extranet، okay، ال range مالتنا اوسع. واذا اريد شوية اوسعها اكثر، اذا قلنا احنا هذا هو معهدنا وهذه هي مثلا بناية التربية الاساسيه، وربطتهم همين بشبكه، بس راح تكون شوية اصعب، ايضا راح يكون احنا extranet. ما دام اني لحد الان ما مشتغله على يعني ما رابطتهم انترنت، فاني still هي intranet او extranet. تمام؟ تمام. تمام. هاي ما لكم علاقه، هاي بيها for example هذه يعني نقص، okay. فال extranet هي intranet، لكن شنو؟ لكن اوسع بنطاقها من مؤسسة واحدة او من مكان واحد. okay، مثلا شركة والمزودين مالتها، او اللي احنا اللي قلنا عليها احنا بمثالنا قسمنا وقسم ال electronic. هنا انا ما عندنا شيء، ها؟ هذا احنا لحد الان احنا نحكي بورقه واحده، مجرد تعاريف intranet، يعني اخذنا تعريف ال computer network، شرحنا شنو intranet، شرحنا شنو انترنت، وشفنا شنو هي ال extranet. طيب، تذكرون هاجر من قالت احنا من نقلنا البرامج ربطنا حاسبه بحاسبه، هذه مثلا حاسبه استاذ علي وربطناها ويا حاسبه هاجر، تتذكرون من هيك قالت؟ نعم دكتورة. دكتور. هذه طريقة الربط شو نسميها؟ نسميها peer to peer networks، يعني peer واحد الواحد، شبكة نربط بها واحد الواحد. واكو طريقة ثانية اللي هي ال client server، هذه اللي احنا هسه رابطين بها المختبر، عندنا راوتر وال router ده نربطه ويا اكثر من حاسبة، okay، ونفسها هي اللي انتم عندكم بالبيت، عندكم راوتر وعندكم مجموعة حاسبات، فهذا هو ال server الخادم اللي دا يخدم هذه الحاسبات اللي احنا نسميهن client، okay. ف client server networks، واضح؟ عندي طريقة. واضح دكتورة. واضح دكتورة. احسنتم. عندنا ال peer to peer، والرسم هذا يعني التقريبي هذا ايضا اريده. فال peer to peer يعني اني هسه لو اني عندي هاي الحاسبة من اربع، يعني عفوا، هذه الشبكة من اربع حاسبات، فلازم هاي الحاسبة تربط ويا هاي الحاسبه، يعني وحده لوحده، وهذه تنربط لهذه وهذه وياها وهكذا، okay؟ فهذه هي peer to peer. سؤال؟ واضح دكتور. واضح؟ تمام. واضح. تمام. شنو هي او شو وقت اني استخدمها؟ شو وقت اني استخدم ال peer to peer؟ اذا كان عندي الحاسبات اقل من 10، يعني بالشبكه عندي اني اقل من 10 حاسبات، okay؟ وتكون عندي ال security مو مهمه، okay؟ يعني بحاله انه احنا جينا ربطنا هذه الحاسبتين، هي ما مهتمة بال security. ليش؟ لانه احنا عندنا الحاسبة هي حاسبه المختبر، okay؟ وحاسبه هاجر، يعني مثلا هاجر ما راح تسوي قرصنة على مثلا حاسبه المختبر، ولا حاسبه المختبر راح تسوي قرصنة على حاسبه الطالب. فاني اقدر اربطهم اثنيناتهم سوا واقدر اخذ من عندهم المعلومات. شنو اللي اقدر اني اشاركه بهاي مثلا الملفات، عفوا، ويا بهاي الطريقة او ويا هذه الحاسبات؟ اشارك ملفات مثل Word processing، spreadsheet documents، okay؟ هذه كلها انا اقدر اشاركها، واقدر اشارك ايضا ال devices، الاجهزة اللي موجودة بالشبكه مثل ال printers او ال scanners. تمام؟ تمام دكتور. تمام. ست اقدر اربط المعلومات يعني بدون cable USB لو لا كيبل؟ يعني اذا انقل المعلومات من حاسبه لحاسبه. اي علي، هذا احنا راح ناخذه ان شاء الله بالعمل. احنا نجي نربط حاسبه حاسبه، احنا ما نستخدم ال USB، احنا راح نستخدم ال cabling، ال cables الخاصة بالشبكات اللي احنا نسميها ال twisted pairs، okay؟ اكو يعني هم يسموه الكيبل الشبكة، okay؟ كيبلات الشبكة اللي هو هذا، هذه كيبلات. نعم ست اشوف. هي اللي احنا نستخدمها بالربط ما بين اجهزة حاسبه ويا حاسبه او حاسبه ويا router، okay؟ بالعملي راح تشوفون اكو عندكم طريقتين للربط، نوعين، اللي هي ال cross وال straight، okay؟ فراح تشوفون منو من عندهن اللي اني استخدمها، يعني منو من هذه طريقه الربط اللي استخدمها حتى اربط حاسبه بحاسبه، لانه طريقه الربط تختلف اذا انا اريد اربط حاسبه بحاسبه او اذا اريد اربط حاسبه براوتر. هاي ترتيب هاي الالوان، okay؟ نعم. تختلف. تمام؟ تمام ست، ان شاء الله ناخذها بالعمل. ان شاء الله. فاحنا اذا اريد اني اربط حاسبه مع حاسبه، فانا اما اربطها wireless، او اذا اريد اني استخدم الكيبل، انا راح استخدم كيبلات الشبكة. okay؟ بالنسبة لل client server، تمام. بالنسبة لل client server، فانا شو وقت استخدمها؟ استخدمها بال larger networks، من يكون انا عندي حاسبات اكبر، راح يكون انا عندي central unit، وحده مركزية وياها اجهزة طرفيه، فيكون انا عندي central computer اللي انا اسميه server، okay؟ اللي هو شنو يتصرف؟ يتصرف انه هو راح يخزن ال location، الموقع مال كل الفايلات اللي موجودة والتطبيقات اللي راح تتشارك عبر الشبكة. زين؟ شنو مواصفاته؟ عادة شي تكون مواصفاته لازم أعلى من المواصفات الحاسبات اللي موجودة وياه. okay؟ فهو راح يسيطر احنا على الشبكة، راح يسيطر على ال access هذه، يعني مثلا ممكن اني اقول هاي الحاسبة اني رابطة اهل ال finance المالية، okay، وهاي مثلا حاسبه القسم. أنا ما يصير حاسبه مثلا القسم تروح تسوي access على الملفات مالت الماليه، فهذه كلها أنا اقدر شنو؟ اقدر أنا احددها بسماحيات، ال server هو اللي يحدد لي اياها. واضح؟ وانا عندي شنو؟ عندي انواع متعددة من ال servers، عندي انواع عديده، عندي proxy server، mail server، list، web، وال FTP server. okay، هذه كل وحده من عندهن تسوي لنا في مهمة معينه. هذه نرجع احنا نشرحها بالتفصيل بالمحاضره القادمة ان شاء الله. بس اكو مقارنة ما بين ال peer to peer networks وما بين ال client server networks. هذه ايضا مطلوبه من عندكم، مطلوبه بفهم. ال peer to peer احنا قلنا كم حاسبه ممكن اني اربط بيها؟ اقل من 10. هنا أنا لا، انا اذا اريد اكثر من 10. ال peer to peer easy to set up، مو سهله، هي كيبل اخلي من هاي الحاسبة لهاي الحاسبة واربطهم سوا وانقل المعلومات. ال client server لا، هي more difficult to set up، انه هي اصعب بالاعداد، لانه انا احتاج اسوي تنصيب مثلا للراوتر، اخلي بيه ال IP addresses مالته الى اخره. هذه ارخص، هذه اغلى. زين، قلنا هنا ممكن انه انا اطبقها على اكثر من operating system، على اكثر من نوع من انواع ال operating system. هنا لا، هنا أنا احتاج انه ال operating system مالتي يكون هو يدعم خاصية ال client server. يعني مثل ايش؟ مثلا اذا اريد اني اجي انصب شبكة لل Windows، انا لازم انصب Windows Server. okay، زين، هنا يستغرق وقت اكثر لادامتها. ليش؟ لانه انا عندي كابلات واحتاج انه مثلا اسوي maintenance لل software اللي موجود بيها. هنا لا، اقل time maintenance. ليش؟ لانه يعني الاداره، يعني هنا الادارة اني اسويها، هنا لا، الادارة هي من اللي يسويها؟ يسويها الراوتر. ما بيها security عاليه، ال security مالتها هنا عاليه. قلنا هنا اذا حاسبات اقل من 10، هنا حاسبات ما عندي إلها limit، يعني ما محدده، اللي يحددني فقط هو شنو؟ قدره الراوتر على ادارة الشبكه. ما تحتاج server، هنا تحتاج server. وهنا ما تحتاج مهارات عالية لإدارة الشبكة، هنا لا، هنا تحتاج مهارات، يعني ال network administrator اللي هو مدير الشبكة يحتاج إنه تكون عنده مهارات عالية بال IT skills، يعني مهارات الحاسبات. okay، فهذه هي المقارنة ما بين ال peer to peer networks وال client servers. ال servers نرجع نشرحهم بالمحاضرة القادمة، وعرفنا شنو client server network، شنو peer to peer network، وشنو معنات extranet، internet و intranet، وما هي شبكة الحاسوب. عندنا سؤال؟ دكتورة ماكو أي سؤال. واضح دكتورة، شكرا. واضح للكل؟ واضح دكتورة. دكتورة واضح. ست واضح للكل ست، بس المقارنة عادي نخليها بالعربي على مود نحفظها؟ انت اول سؤال نترجمها للعربي؟ انت حتى لو انت راح تفهمها بالعربي، بس راح بالامتحان انت راح تستخدم انجليزي. يعني ست اذا يجي سؤال مثلا نكتبه بالانجليزي لو بالعربي؟ انجليزي. نعم. okay زين. منو اللي اجى متاخر؟ منو دخل متاخر وما سجلت حضوره؟ أنا الدكتورة. نعم دكتورة، أنا جيت متأخر. رشا متأخر. okay، من بعد؟ أنا دكتور. هي دكتورة بسبب النت يعني ومتأخرة. وزين العابدين؟ نعم دكتور.